السلام عليكم، مرحبا بكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه يا رب العالمين. البنات راني في كيابي، واول ما دخلت شوفوا les manteaux اللي حاطينهم 48 اورو. البنات شوفوا هذا هكذا فيه 3 couleurs، عندكم شباب qualité البنات. ها هو نوريه لكم 48 وفيه les tailles 49 البنات. معليش روحوا شرو ينقصوا لكم اورو. شفتوا البنات كي شباب ما شاء الله، فيهم 3 couleurs. ها هو في ال gris، شفتوهم البنات شابين، فيهم جيوبه وكل شيء. هنا qualité البنات، قلت هذا عجبني انا 49 اورو. البنات حاطين تاني هادي راهم جايبينها 22 اورو. هاليكم شابه. حاطين البنات تاني هادو عندكم شابين، فيهم تاني les tailles، حاطينهم 50 اورو البنات. شوفوا كي دايرين فيهم les tailles، صراحة الروعة في ال noir. 50 اورو البنات. حاطين البنات هادو كاع البنات يبغوهم، وفيهم les couleurs البنات. شوف نقول لكم شحال كاين في الفيغ، كاينه في الباج البنات، وكاين في الغوج، وكاين في هاد la couleur. دايرينهم البنات 40 اورو. شوفوا كشابين 40 اورو البنات، وكاين فيهم 4 تاع les couleurs. حاطين البنات هادو هنايا حاطينهم 20 اورو، وهادو هنا حاطينهم 20 كيما هادو فيهم ال gris وفيهم ال marron. حاطين هادو les vestes هنايا قاع نوريهم لكم، ها هما هي غير دايرين لها مع هذا. هي شحال دايرة هي ما على باليش، راكم نشوفها لكم. هي 40 اورو عندكم البنات كي شابين 40 اورو. حاطين البنات تاني هذا 20 اورو. هاد ال manteau هذا هنايا حاطينه 55. هذوك البنات شباب. وكاين هذا هو، هادو كاع اللي وريتهم لكم pour les filles. هذا البنات ثاني 49. صافي les manteaux هنا في كيابي entre 39 و 50. هادو البنات اللي وريتهم لكم قلت لكم 22، هما شابين صراحة. عندك لبسوهم البنات مع السراويل مع اللبسات في الشتاء، كتك مع les pantalons jean ولا يجوا شابين، ولا pantalon normal. البنات هادي هنايا هاد ال manteau الثاني راه داير 49 اورو. شوفوا كشباب البنات، فيه la ceinture وفيه les tailles البنات هاني، وخشين ما شاء الله qualité. شوف هذا الثاني هنايا 49، ها هو كي عنده فيه في ال noir وفي ال marron، وكاين هكذا البنات ثاني. هذا الثاني شباب البنات هما دايرينه 49، راهم تقريبا كاع نفس الاسعار. قلت لكم من 39 حتى البنات كاين هادو هكا ثاني 50، من 39 حتى 50 اورو. هذه كل البنات كاين هكا في ال bleu، كاين في ال noir، كاين طويلة صغيرة، خاطر كاين هذا الكسار وكاين هذا الطوال البنات. شوف البنات حط هادو هنايا حطهم 10 اورو. شوفوا كشابين اللي يبغوا النمر منمر. شوفوا البنات وحط هادو تاني هما في ال noir simple، وحط هادو هنايا في ال blanc، وهادو في ال marron، وهادو كيما هكذا تاني في ال grenat وفي ال marron. شفتوا البنات حط هادو تاني البنات هكا، شوفوا شابين. pull هنايا دايرينها 15 اورو. وحط البنات سراول تاع الجين هنايا راهم مطبقين بصح شابين. ها شوفوا راكم نقول لكم le prix شحال البنات. هادو كاع 20 اورو. شوفوا كشابين الجين تاعهم حيه عندكم 20 اورو. بنشوفهم غير الاعراض من تحت ولا لا. هاني كل البنات شوفوا شابين خاطر مطبقين. هما بغيتش انا وهما هاد اللي يخدموا هنا البنات وتاع بريمارك ما نبغيش نخسرهم، خاطش ما نبغيش يشوفوني نصهم عربيات وكل شيء، واحد شوية يستحفظ على الناس. البنات هادي هنايا 25 اورو. شوفوا كاين هاد la couleur وكاينه هادي تاني مزرقطه. هادو اللي شفناهم دركا البنات عندكم هنايا 5 اورو. هذا. Body بصح بال manches تاعها، شتو البنات؟ 5 اورو. هذا 10، هذا المخطط، بصح هادو simple هكا 5 اورو. شتو البنات؟ فيهم كاع les tailles، هاليكم شابين. عندكم البنات كيما هذاك ال noir، ما شفتش، 50 اورو. شوفوا كشباب la couleur، كيما داك ال noir ها راه هذا. عندكم هذا la couleur شابه، هذه تجي كلشي. شوفي البنات، ها هما كاين السراويل الجين العراض هادو، بصح هادو كبار بزاف، نظن تمقسيهم ب 22 اورو. C'est pas grande taille، 42، 40. لا، كاين الصغار، هاكم البنات، ها دايرهم 22 اورو، شابين. المتحجبات ولا عادي، اي وحده تقدر تلبسهم. وكاين في هاد la couleur الثانية حاطين تاني هادي les bodys هنايا 20 اورو. البنات، الفيديو راح يجي طويل، راح ندير لكم على جزئين. شفتوا la grippe شدتني، الله يحفيكم ان شاء الله والله يشفي المرضى. 29، قبضتها من الترامواي ولا شي حاجه ونزلت كح تعطس. خاص الواحد اللي يكون sensible يدير ال bavette يهني راسه. والله اليوم درت grand ménage في الدار. 22، غدوه نتهلا في روحي. هذا البنات دايرين هذا صراحة جايبين صوالح شابين. عندكم البنات هذا، هادو يعجبوني انا يا قارعة، شنو نقول لكم، 22، 22، هادو اللي شفناهم دروك البنات، هادو دايرينهم هنا 20. شوفوا شباب، هذا هنا 20. كاين هادو، هادو البنات اللي قلت لكم عليهم، هادو ماشي الاخرين، 25 اورو. شوفوا شابين، بصح فيهم هاد الحية شي اللي هنا، شفتوه كي السما. المهم 25 اورو، شوفوا شابين. ها les pulls تاني هنايا، هذا هنايا دايرين 49. شوفوا لبسته كي تجي شابه، شفتوا البنات؟ لبسته حيه، تقولي هاد العام زعما كيما نقولوا الاشياء الالبسة بزاف كثرت في اللون ال gris هذا، كاين بزاف، تلقي بزاف. هذا 12 اورو هكذا، ولا البنطالون تاعها شحال ثاني؟ نظن 12، 15 اورو. بصح شباب البنات دافي. حاطين هادو هكا 15 البنات هادو. شوفوني حطيت لكم واحد الفيديو في Primark تقريبا كيفهم شويه، حاطينهم 7 اورو ولا 9، 9 نظن. هادي البنات 15، كاينه هاك، كاين هاك في ال vert وكاين في ال noir. هادو تاني كاين هادو 15، هادو البنات كاين في ال noir وفي ال gris وفي هاد ال marron. حاطين البنات تاني هكا ب 15 اورو، شوفوا شابين صراحة، 15 اورو البنات. هاليكم تديها الوالدة ولا كنت qualité تاع Kiabi، صوالحهم شابين. حط هادو les ceintures هكا 6 اورو كلشي، شوفوا كيشبه. كاينه اللي ب 10، هذا الصغار رقاق ب 10. وهنا البنات دايرين fin de collection، صافي هادو تاع الصيف. الا كان شي حاجة في الصيف كنتي بتشريها وجاتك غالية شريها دروك وخليها. هادو كاع هما البنات، كاين غير des shorts وصوالح، يعني مش حاجة مهمة. دوك نشوف من غادي لصت حاجة مهمة اللي نوريها لكم البنات. هادي 40 اورو، هذا هو الثاني هنايا 40 اورو ثاني، شابين صح، عندهم les vestes شاب. هادو البنات غير les shorts و body، مش حاجة intéressante. المهم كيما هذا هكا كان 13، كيما هذا هو كان 13 يولي 6، 6.5. كاين البنات ثاني هذا حاطو 50 اورو، هادو عندك نوريكم في ال vert وكاينه في ال bleu، هادي شابين ثاني. شوفي هادي البنات ثاني دايرها 35، هادي ضد المطر. كاين هكذا وكاين هاك وكاين في الباج. هادي اللي هكا عادي ما فيهاش الصوف، بصح هادي شوفوا فيها الصوف البنات، مش الصوف مقطمه من الداخل دفي عليكم. هادي تنجمي تلبسيها، تلبسي حاجة تحتها غير خفيفة، لكن هذا لازم لك تلبسي manteau ولا ماشي manteau ولا شي حاجة ثقيلة باش ما تبقاي دافيه. هذا البنات 9 اورو شباب روعه، شوف فيه كل شيء. هما تاني هنايا كاين البنات، هادو راهم دايرهم 22، هادو les vestes الخفاف كاع 22 اورو. هادو رانا شفناهم قبيلة. المهم البنات هكا نجو لنهاية الفيديو الاول، مشكورين بزاف، ربي يحفظكم. وشتو اني مريضه وصورت لكم، هي تفاعلوا شوية مع القناة. واللي قالت لي وحده كتبت لي قالت لي باللي اللي دار عندنا l'application نشوفو. يا اختي الله يحفظك، الله يعطيك ما تمنى، ما ملفتلكش شي حاجة وقلت لك بالسيف شوفي الفيديو، مو مشكلة، بلاش تكتبوا شي تعاليق سلبية، راهي الناس اللي فيها يكفيها، فهمتوني. والبنات هاني جبت لكم كيابي ما فيه لا application لا والو، هاني جيت وريتكم، كاين الناس يبغوا يشوفوا. شكرا الحبيبات، ربي يحفظكم.